أما في الكويت فقد تزينت أبراجها بألوان العلم البحريني بمناسبة الأعياد الوطنية للمملكة، تعبيرا عن روابط الأخوة والمحبة التي تجمع بين البلدين الشقيقين. تأتي مشاركة الكويت شقيقتها مملكة البحرين لما تتمتع به العلاقة البحرينية الكويتية من مواقف ثابتة مؤطرة بالعلاقات الثنائية الأخوية العميقة. كما نظمت شركة طيران الخليج الناقلة الوطنية لمملكة البحرين حفل استقبال في مطار الكويت الدولي للمسافرين على خطوطها القادمين إلى دولة الكويت الشقيقة، حيث توشحت صلاة مطار الكويت بألوان العلم البحريني، كما تم استقبال المواطنين البحرينيين القادمين إلى الكويت بالهدايا، إضافة لتوزيع الحلوى وذلك بمناسبة الأعياد الوطنية. وأعرب شركة طيران الخليج عن شكرها وتقديرها لمطار دولة الكويت على مشاركته احتفالات المملكة أعيادها الوطنية. ورفعت الشركة بهذه المناسبة أسمى آيات التهاني والتبريكات لمملكة البحرين قيادة وحكومة وشعباً.